مخيم على البيت 9 6 3. This is Mixlot Production. يابا مشاكل الحياة فيني عما تكبر، كل يوم بحس حالي سنة عما اكبر. كل ما اقول ما عاد فكر بصير فكر اكتر، ولما صرت احكي الحق صرت كتير ناس اخسر. ما بتحسر على ماضي لاني بحكمة ربي راضي، وما بزعل على تركته لانه الاظلم هو البادي. ما عاد بدي اكتر صدقوني كتير انصدمت، اكتشفت كتير ناس لما شافوني وقعت. شفت ايادي مدد وايادي ايدي شدد، وايادي كنت مصدقة ولما احتجتها كذبت. شفت الناس لما تعزها عليك بتتكبر، لما تزهق وتطنشها بيقولوا حب مزور. شفت الكان مكانه بالقاع الاسفل، ولما حبيته صار علي يتدلل. ما عاد فيني يقبل فكر حاله اعلى مني، وما بعرف شو مشكلته معي انا لما غني. ولك حل عني على كيفي بدي عيش، ما بدك يعني طبعا لاني درويش. اسمع يا حبيب، اذا القمر اسمه قمر وما خلي من العيب، وما خلي من العيب، معناها فقر الجيب. انا عندي مثل الشيب منه عيب يا حبيب. لا لا فقير مصاري باخلاقي زنجيل، لا ابحث عن بديل ولا انكر الجميل. ما بيأس من خسارة وما عندي مستحيل، ما عندي مستحيل.